بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. بسم الله نبدأ وبسم الله نسير، وإلى الله المنتهى وإلى الله المصير، ثم أما بعد. أيها الحضور والطلاب، كما أنتم تعلمون أن المعهد يمتاز بأشياء مختلفة وبنشاطات مختلفة، ومن نشاطاتها هو تمثيل طبخ الطعام. فإن شاء الله اليوم الطلاب سيأتون ويقدمون تمثيلا إن شاء الله تعالى. فأولا ندعو الحلقة الأولى طلاب أعسام وبنجال، فليتفضلوا مع أصدقائهم ورفقائهم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الإخوان الكرام، الآن سيجيء الضيف المبجل الأديب البارع رئيس المعهد الإسلامي العربي لعموم الهند ونيبال، فضيلة الشيخ حماد الكريمي الندوي حفظهم الله ورعاه. ونحن نريد أن نطبخ لهذا الشيخ الجليل الأديب البارع طعاما شهيا لذيذا، فنحن نتوجه إلى الطباخ ونسأله إلى أي شيء نحتاج في طبخ هذا الطعام. حاضر. نعم أيها المشترون تفضلوا. نعم نحن حاضرون لشراء الأشياء المهمة لطبخ السمك. نحن نحتاج إلى الخضروات في طبخ السمك، اسمه الهليسة. إلى ما تحتاج من الخضروات: هاتوا بملح وزيت وفلفل أحمر وكركم وما إلى ذلك التي نحتاج إليه في طبخ السمك. نعم سآتي بهذه التوابل وما إلى ذلك في دقيقتين فقط. نعم تفضلوا لأن الوقت قليل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف حالك يا أخي؟ وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله ما شاء الله، أراك أخ المال. تفضل، فكل شيء متوفر لدينا. هل إنك هذه الأشياء متوفرة التي سجلت في هذه القائمة؟ نعم كل من هذه متوفرة. فكم تريد من هذه؟ 1 كيلو من الطماطم والبصل، وربع كيلو من الزنجبيل والثوم، و200 جرام من الفلفل الأخضر. بكم هذه بعد الخصم؟ يا أخي لم تتحير؟ لا تشوذ في الثمن، لأنك طالب المدرسة، لأنك ضيف الرسول، رعاية لك فقط ب200 روبية، ما أغلى سعرك. يا أخي لعلك لم تطلع على الأسعار السائدة. نعم، ولكن ليست إلى هذه الدرجة، عليك أن تركز في الثمن. لا بأس لا بأس، خذها ب100 روبية فقط. طيب خذ الروبيات وضعي الخضروات في الكيس. حسن هذه 1 كيلو من الطماطم والبصل، وربع كيلو من الزنجبيل والثوم، و200 جرام من الفلفل الأخضر. جزاك الله خيرا وأحسن الجزاء. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم يا صاحب السمك، كيف حالك؟ وعليكم السلام ورحمة الله، أنا بخير، وكيف أنت يا مشتري؟ الحمد لله أنا بخير. هل لديك سمك هليس؟ نعم عندي أسماك كثيرة. كم كيلو أنت تريد؟ 18 كيلو. نعم ناولني بسرعة. نعم سيأتي. خذ الروبية ادفع. نعم شكرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف حالك يا أخي؟ كل شيء على ما يرام؟ نعم الحمد لله. هل لديك جميع التوابل الموجود من الكركم كركزة
نعم يا أخي لدي موجود كل الأشياء. ماذا تريد؟ تفضل القائمة وألق جميع الأشياء في كيس. أيوة. أنت تريد 1 كيلو من كركم و1 كيلو من كركم و1 كيلو من زيت. أنا أوتي. يا أخي ما شاء الله. بكم روبية؟ وما الحسابية من فضلك؟ 500. تفضل الروبية. شكرا. رافقتك السلام. يا طباخ خذ الخضروات. نعم نعم تفضلوا. لماذا تأخرتم؟ أم كنتم لا تعلمون أن الضيف سآتيكم سيأتي إلينا؟ لا بأس. القيمة بسرعة. أيها الإخوان لقد تم طبخ الطعام. الآن سيجيء الضيف المبجل. مرحبا. كيف حالك؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف أنت يا شيخ؟ تفضلوا هنا. تفضل. وكيف مزال سفرك؟ سفري مريح جدا. أين الطباخ؟ عجل. نعم. إفرش المائدة. عند المائدة. ما شاء الله. الله أكبر. ما هذا؟ ما اسم هذا الطعام؟ هذا سمك اسمه هليسة. لم أسمع قبل ذلك. يا شيخ كيف وجدت الطعام؟ طعامكم شهي جدا ما شاء الله. شكرا لك. من فضيلة الشيخ أن يقدم إلينا كلمات عديدة حول أهمية اللغة العربية كي نستفيد منها. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، أيها الطلاب وإخواني في الدين، أنتم تشهدون اليوم كثيرا من اللغات التي يتكلم بها الناس في مشارق الأرض ومغاربها، وعلى رأسها اللغة العربية. إنها لغة معجزة، إنها لغة القرآن، إنها لغة النبي الخاتم صلى الله عليه وسلم، ولغة الصحابة والتابعين رضي الله تعالى عليهم أجمعين، ولغة العلماء السابقين والآخرين، ولغة الإسلام والمسلمين. أيها الطلاب، أنصحكم أن تتعلموا
على هذه اللغة بكل شوق ورغبة وتمهروا فيها، لأننا لا يمكن لنا أن نفهم القرآن والسنة إلا بهذه اللغة العربية. أخيرا أدعو الله تبارك وتعالى أن ينفعنا بتعلم هذه اللغة العربية ونشرها وفهمها، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله، جزاكم الله أحسن الجزاء. أخيرا نرحب بكم ترحيبا حارا ونشكركم على إتيانكم من أعماق قلوبنا. عفوا. إلى اللقاء إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله.